شباب، تعالوا شوفوا هاي المكان، بس شوفوا شوفوا شوفوا. يا رباه، مطر قوي. يلا مو مشكلة، مغامرات حلوة. ابو راهيل قرر يشتري لي ساعة رولكس. شوف هذا شلون اجواء تحت المطر واكل. طبعا هسه جاي اسوي ريوق لابو راهيل، يعني بيض وسجق والشغلات الاخرى، جبن، لبن، شوف. والله رحم الله والديك. شلون؟ اليوم قام يشتغل ستيفان. شلون عمي. ريوق سويت وهو راح يطير الدرون. شوف، حتى ما تقولون ستيفان ما يشتغل. إيه. شفت؟ رحم الله والديك. والشاي جاهز، ناكل ونطفر. اليوم رايحين الى انترلاكن. طبعا الوضع اليوم كله مطر، سوينا خلينا الخيمه هيجي وراح نطلع بالسياره. المطر ما راح يوقفنا انه ما نطلع. عندنا الملابس المطريه والشمسيه والشغلات اللي نحتاجها حتى نطلع بدون اي مشكله، حتى لو مطر لو عاصفه مو مشكله. شوف، سوينا الخيمه هيجي وهسه راح نطلع بسيارتنا ونروح نستكشف انترلاكن اللي هي اعتقد اجمل من هذا المكان. هاي اجواء المخيم. هذول هولنديين هسه اجوا. ها ابو رايل، شلون الوضع؟ والله وضع خربانه. يلا، هي الوضعيه خربانه خربانه، بقت على هاي. هسه شوي ونطلع. يلا شوي وارجع لكم، خليني اروح اساعد ابراهيم. قبل ما نطلع، شوف احنا وين. احنا حاليا هنا بلاوتربرونن، هاي القريه. فاحنا وين راح نروح؟ نروح على انترلاكن اللي هي اشهر مكان حسب معلوماتي بسويسرا. هذا ال camping مالتنا اسمه يونغ فراو. انترلاكن صاير بين بحيره برينز وبحيره تون، ويقولون يعني حلو كلش. صراحة نروح نشوف لكم الأجواء هناك. يلا ويانا، لا تنسون ال like والاشتراك وشاهدوا الفيديو للنهاية. حاليا احنا بالطريق الى انترلاكن ويجي القطار. شوف الاجواء، شوف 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 الاجواء العالمية. صح مطر، بس يا اخي سويسرا حلوة، حتى لو مطر لو ثلج لو كل المواسم حلوة. حاليا احنا بمحطة القطارات انترلاكن، وابو راهيل وين راح تاخذنا؟ والله افرك السوق مال انترلاكن، ال center. احنا مش okay. احنا نريد نشوف الطبيعة إيه، هسه اشوفك إيه. النهر مال تمام. النهر الفيروزي مال انترلاكن، بعدين مكان ثاني راح أخذك. إيه. هاي محطة القطارات. خلينا نشوف التذاكر ايش قد.